السلام عليكم خاوتي، معكم ايمن بوصل. اليوم جينا نتفرجوا فيديو خفيف ظريف كيف كيف من اليوتيوب. الفيديو هذا هو مسلسل تاع صمت الابرياء، راه داير حاله في اليوتيوب. نبداو على بركة الله خوتي ونشوفوا la réaction تاعنا. نبداو خوتي على بركة الله. ارجع ارجع، هذه déjà هذا المسلسل على الدخلة دروشنيه. نبداو. جيبي la photo ديالك. Bien sûr. Ouais. الفوطو، إيه قلت لك الفوطو تلف علي ذاك مول الفوطو. الطوموبيله اللي راني نتمناها في حياتي راهي قاتلتني دي طوموبيل. معليش نبداو. ارجع ارجع، هذه منها رايحة مثلا، هنا منها رايحة، منا les escaliers. عاولاد الحرام توشاو لي طوموبيل، توشاو لي الاودي. ها مري مولات الاودي كي دايرة. اليوم تهبط ليه تقعرو، هابط عليه قعراتو قعراتو وذاك الشعر. لا لا، هذاك ال rétroviseur راه ينقاس. غير مرة في المسلسلات كي تقرضوا حاجة قرضوها direct ولا كاع خلوها. هذه اروح شوف عندنا هنا القراد كيف تاع الصح. انت اللي قصتني. مثلا نتوما راكم تخموا كيما انني نخمم ولا لا؟ لا، انا كنت نخمم باللي دراري صغار تشاوهم، خرج واحد قدو قد البغل هو اللي تشاهم. استنى دقيقة، الله سمحي لي ماشي بالعاني، كنت لاعب بال مع ولاد. واش تسمح لك؟ واش تسمح لك؟ راهي تخزر فيا هي. حومة صغار و voilà واش صرا، سمحي لي بصح والله. انا نغلط ما نغلطش. انا كي قلت لك باللي صغير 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 كان يلعب مع ولاد الحومه صغار، قد البغا تلعب مع الحومه صغار. بلي هادي الطريق يجوزو منها les voitures. غادي واش ما طريق يفوتوا منها les voitures؟ انت كنتي هابطة في les escaliers ولا ذي ها خطينا. بالك هكاك وحدك. ايه بصح دقيقة بركة، على حساب الشوفة rétro. شو الاولى جا الشاف والزوجة جا الشاف، راك اللي يلعب بالهب بال moral وراه يلعب لي بال moral. rétroviseur بايبا يقول لي من حاجة، اسمعي لي غلبني الضحك. خضع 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 والله لا خضع. شنو هاد السهر؟ اسمعي نكوريجيك. الزهر اللي عندك اي طرطق الحجر، عندك اودي وما تهضري هذا على ماشي الزهر. زهر، هذا اسمه مكتوب. المكتوب المكتوب مكتوب، انا عارف بلي مكتوب، قضاء الله وقدره، ما كاينش اللي mais المكتوب. كي تقابل واحد، تقابل انوش مافيا مثلا، الشباب كاع، اما تقابليش واحد déjà بدا يدلي في ذاك فلاشيني بالخف. انا حابب بلي الهضرة اللي كتقول عليها الزهر هو اساس مكتوب. ها والمكتوب صح مكتوب طيحك في وحده. البالون جات في خلاص. المسلسلات الجزائرية تاعنا احنا كي يتلف له السيناريو يكملها اه اه. صارت لي ال rétro دوكا جات تكسر لي راسي بحكايتك. ايوا دوكا زيدي زيدي عيطي ديري بيا، واش كتمسخري بيا؟ شحال يسوى هذا ال rétroviseur؟ شحال يسوى؟ دوك نعطيك. beaucoup d'argent. دراهم. ماشي problème تاع دراهم، هاو صح مش problème عندك اودي تقولي لي problème تاع دراهم. لازم نرجع للدار، كيفاش حنسوق؟ كيف خسر لك، كرد لك ال cardan، لعب لك بالتيربو، قرد لك الفرانات، les plaques تاع ال frein مش يقبضون. حنا عندنا راي هاك وما نجا. دوك نصيبوا لها حل، شوف. شات تسيب لها حال rétroviseur normal. اسمه يوسف، دوك نديرو الطوموبيل ليه ليه ال rétroviseur تاعك يولي هكذا سوما طرية ويطير من المقله السيد. انت مقلع، انت مقلع كيف صاحبك مش مقلع مقلع. صح، اعطيني مفتاح. ديني مفتاح، هذا يعرفها. تمسخر بيا؟ ماشي تمسخر بك، انا كسرت لك ال rétroviseur وانا اللي نسقمو. Bon صح، على بالي بلي ما تعرف. هنا اللي كنت نحوس عليها، ما تعرفها ما تسنيها، تجي تقول لها اعطيني المفتاح. هذا vrai algéroise يا شيخ. فينيش. Vrai جزائري، 1 2 3، viva l'Algérie. تديري فيها ثقه. اسمعي، قلت لك نسقمها لك، نسقمها لك، c'est bon. شو تسقمها؟ لا ما كلت. قال لها اعطيني المفتاح، سقمها لك سقمها لك، تضحك معاه وضربته بضحكة. يا شيخ انا اللي غثني ضربته بضحكة، عمري تضحكي لي انتي وما تضحك ليش الدنيا. جبك تضحكي؟ فكرتني بواحد الطفل. اه d'accord، الطفل تحبيه؟ تحبيه؟ انت ايش دخلك؟ تحبني؟ ايه واسمك؟ تحبني؟ نقول لك بغيت نقول لك باللي شوف. كنت ما يقول لك داخله هذه داخله في السيناريو، فاهم؟ هذه الكاتب كي يكون يكتب تتلف له يكملها. كي فاهم ها. اعطيني المفتاح، غدوه ان شاء الله في هذا الوقت في هذه البلاصه، هذه الحومه، ما عندي وين نروح. فارغ شغل، ما عنده وين يروح، ويلعب مع ذراري صغار، فاهم ها؟ طوموبيلتك لهنا. ماكش تكذب عليا؟ يا ملي مش يكذب عليها ها الشيخ، مش يكذب عليها. شوفي انت وشنو. Puisque انا وانت نامنوا بالمكتوب. على بالي شوفوا بلي كنت أول حاجة. المكتوب وين اداني. غدوه ان شاء الله روحي تريكوبيريها. هيا غدوش، هيا وصل لي، وصل لي عمري، وصل لي. انا نوصلك بالله. ها. ايه، وين تسكني؟ كاين بوليود، هوليود، تشكوبيستانيود، هذا مسلسل تاع تشكوبيستانيود. 0 في 0. عرفت، خير. ها هي رجع رجع، ما سقسى الطاكسي وينك رايح ما والو، كيما جات تقول الطوموبيله تاعو حلها وركبي ومعرفة خير. ما تقلقيش على كروستك. ما تتقلقيش، والله العظيم الا رجعتها لك pièces détachées، نحي لها غير crémaillère، راحت 10 ملايين. شو شو راحت ودلها يا شيخ. هذه حالة ما هي. خاوتي، هذا مسلسل تاع الصمت الاغبياء ماشي الصمت الابرياء. انا خاوتي نقول لكم كملنا الفيديو، ما تنساش t'abonner، ما تنساش j'aime، واذا انت تبغي مسلسل الصمت الاغبياء اضرب j'aime، واذا ما تبغيش اضرب j'aime parce que تبغيني انا، وما تنساش تبارطاجي الفيديو parce que هذا اغرب فيديو شتو، اغرب مسلسل جزائري عرض الى الان. ويا ربي ان شاء الله كل واحد يدير j'aime ترزقو باودي كيما ذي، بصح ما يعطيهاش لهذا. وانا نقول لكم خوتي سلام.